الظهير البربري، انت باقي كتستعمل الظهير البربري، انت راك دكتور، تقدر تقلب بان ما كاين لا ظهير لا يحزنون. حنا كندافعوا على الظهير البربري وحنا اصحاب الظهير البربري، وكتروج لتقديس اللغه. هذا السي الدكتور راه ماشي نقاش، هذا داير سبان. هذا راه كتسب فينا وكتحط من الكرامة ديالنا. ملي كتبغينا حنا نتخليو على اللغة ديالنا كتسمى لهجات، بعد هذا الانجاز الكبير اللي قاموا به المختصين في المعهد الملكي للثقافة الامازيغية، ستراليك الملكي، المعهد الملكي، وقعدوا اللغة. جيتي انت كدوي على ما قبل السبعينات والثمانينات. اتمنى السي الدكتور انك